السلام عليكم اخوان، كيف حال؟ هانين معكم اس سيمو. المهم انا هذا الفيديو درتو على قبال كيفاش الطريقه باش نهز الصوت من سيت اخر ونحطه في السيت ديالي، يعني نحتفظ على السيت ديالي وبالتالي نهز شي صوت اللي يعجبني من شي سيت اخر ونحطه عندي. المهم الطريقه كانت سهله، كنمشيو للميديا، كنشوفوا هذاك السيت اللي بغيت ناخذ منه الصوت، يعني السيت اللي غنهز منه الصوت كان هو مثلا سميت عصام، كنديروا ليه اوبن، كنمشيو للبيرفورمانس يعني هي البلاصه فين كاينين الاصوات، كنديروا لها اوبن، كنمشيو للبنك يعني البنك اللي فيه الصوت. مثلا انا الصوت عندي في البنك رقم 3، كنديروا اوبن، كنقلبوا عليه، كنلقاو الصوت ها هو هذا. مثلا انا بغيت نهز هذا الصوت نحطو عندي في السيت ديالي، كنكليكيو عليه وكنديروا لاود، كنختاروا البلاصه فين بغينا نحطوه. مثلا انا اختاريت نحطو هنا، ها هو تهز عندي. مهم ملي كيتهز كنمشيو نكليكيو على نشوفوا الصوت اللي خدينا، ها هو كاين هنا، ولكن راه باقي ما طالعه غير السميه واللي زايفه، باقي ما هزيناش الصوت الاصلي ديالو. كنشوفوا هذاك الصوت مناش كيتكون مثلا من جوج اصوات، ولكن هما نفس الصوت يعني غير معاود جوج المرات. كنشوفوا النمره ديالو، يعني هو ماشي هاد كابسون، هاد كابسون بالنسبه غير في نفس البلاصه فين محطوط لها. المهم كنشوفوا غير عندنا الغرض في النمره ديال السامبلر، كنلقاوه هو 023 وموجود في اليوزر واحد. يعني ها هو كيف شفتوه كاين في اليوزر رقم واحد والرقم ديالو هو 23. كنخرجوا كنمشيو للميديا، كندخلوا للساوند، كنديروا اوبن، كنمشيو لليوزر واحد فين قلنا كنديروا اوبن، قلنا الرقم ديالو هو 21. كنمشيو نشوفوا دابا 11 12 13، ها وقلنا الرقم ديالو هو 23 كنا قلنا. مهم ديما كنزيدو النمره، يعني لقيتي عندك طلع عندك تما كاين الرقم 23 فهو 24، طلع عندك مثلا 24 فهو 25 هنا. كنكليكيو عليه، كنديروا ليه لاود، كنحطوه في البلاصه فين بغينا نحطوه، نشوفوا شي مكان فاضي في شي يوزر ونحطوه فيه. مثلا انا نحطوه هنايا، كنديروا اوكي، ها هو دابا كيتحمل عندنا في السيت. مهم دابا صافي تهز عندنا. العمليه الثانيه اش كنديروا، يعني هذا هو الصوت اللي كنا حملنا هو هذا، كنجيو نكليكيو في البلاصه الفوقانيه، كنمشيو نشوفوا البلاصه فين حطينا هذاك السامبلر ديالها، فين حطيناه يمكن في ما عقلتش فين حطيتو. مهم بعدا حطيناه في اليوزر هو هذا، هو طلع عندنا الفوق. كنشوفوا عاوتاني في الجهه الثانيه، يعني في الاب الثاني حتى هو كيكرر نفس الصوت. نمشيو عاوتاني ونجبدوه، ها هو موجود عندنا في جوج بلايص. كنشوفوا ان الصوت ها هو تهز عندنا. كنجيو للسهم الفوقاني هذا، كنكليكيو عليه، كنديروا الرايت بيرفورمانس، اوكي. دابا ولا عندنا هذاك الصوت، ها هو بلي سامبلر ديالو، ها هما دابا ولا عندنا هو تهز عندنا كيما بغيناه. وشكرا.